ايوا ما سول فيك حد، ما جاك حد، ما والو، ما جاك حد. ما فين الخيمة ديالك؟ فين خيمتك؟ انا وجمع مع الناس عطيهم التقاليد. التقاليد. اش انت ما خلت تبارك الله التراب العاجل، كنت سارح وكنت تبارك ولا اله الا الله ما سخر مولانا ولا نضرك رد عليهم الحكاية طقطق. السلام عليكم. ها انت من سكان طنطان الاصليين ياك؟ اتكلم قول ما عندك. سكان طنطان ولا منين؟ طنطان. ورابي في طنطان. ها؟ من الرابي؟ قليمين. قليمين. ايوا من قليمين ذا. كم عاد لك عم العام في طنطان؟ 50 عام. 50 عام زيادة. ايوا كاين شي، كاين عندك شي ها؟ قضية واقفة. Compte مال، عندك شي compte، شي فلوس؟ قول لي ما جات سولت فيك شي جمعية، ما جا يسول فيك حد هون؟ ما نعرف. وبحال اش كتعيش؟ عندك شي دخل؟ عندك شي؟ عندك شي مدخول؟ الجيران هنا يجيبوا لي ناكلوا. غير الجيران هنا اللي واقفين معك وصافي. وهذا وبالنسبة لسمو، ياك ما مريض، ياك ما كتحس بشي؟ الكراع رايحة، كراع يابسة. ها؟ خلوق. كراع خلوق. عندك شي مدخول؟ شكون اللي بنى لك هاد العنايات هادو اللي والماكله؟ غير اللي جاب لك شي حاجة في الجيران صافي. ما عمرك مشيت هنا للمسؤولين سولتهم على شي؟ جاوني واحد. فين غيدوك بالك؟ دار العجزة، ولكن طنطان ما فيها دار العجزة. ها؟ وما بقاو سولوا فيك ما والو. ايوا وسميتو كطالب دابا بشي حاجة، خاصك شي بغيت باش تعيش، بغيت باش تعيش وصافي. ها رقد، كترقد هنا، كلشي هنا. كتوجعك كراع عيان، ما بقيت كتقد تتحرك بزاف. ما شاء الله ما شاء الله. ما كتعمروا غير عند الجيران. تكلم، تكلم، قول انا قول سماك. اسمي نافع، اسمي نافع، الاسم اللي الاصلي اسمي نافع، محمد نافع. وكم عاد لك من هون؟ عاد لك ساكن هون؟ وكيفاش عندك مدخول؟ عندك؟ ما عندي مدخول، ما عندي والو. شي ما جاك، شي ما رفق لك حد؟ ما هو كاين. ما عندك ما توكلش. ما نوكل. انت في طنطان شحال؟ كل من حسب من 59. من 1959. ايه، وانا هنا في طنطان، طنطان هون في طنطان فتنا عليا. والله إلا هاد البلاصة عطاوها لجدك انت. انا كاين الدار، الله يرحمها. ما عندك مدخول، ما عندك معاش، ما عندك والو؟ والو، ما عاش، ما شي ما جابوني الناس، انا ما كاين. بغات خلاقي بزاف، وكاين خاصنا. عندي الحرية كاملة، عندي دابا اللي كنطلب أنا في نفسي نعيش نموت وصافي. المعاش ديالي نموت. هذا اللي كاين، ما نحن لا تنموت صافي سنة. رجلك معصوبه، ما تجلس كتحرك بها. ما تحرك، تتحرك هذه الرجل هذه ما عليهاش هذيك هذه. ريتمي ريتمي. عيات عيات. ايه. تعيط. ايه. خاصك شي كرادة يا شيخ. لا تحكم العكاز، لا تحكم العكاز. يا ما بديت كتحرك والو. راك طالب المسؤول يمشي يعاونك. ما طالب المسؤولين، اخباري من المسؤولين. ايوا، شنو رسالتك؟ رسالتي يدبروا على اعمالهم، هما يدبروا على رؤوسهم. ما خلوني هنا مع الحوالة مع الحواشات مع الحوالة قال ما يقد ما يقد. زين، عندك هون ولا تمشي لشي بلاد اخرى؟ عندي سوق انا على خاطري، راني ساكنهم، وإلا جا حد غادي يديني لشي بلاصة بسم الله. ما فيها لا زين ما زين، ماني قاعد نتحرك حتى حاجة، ماني قاعد نعاون راسي حتى حاجة والو. شحال من عام كانت عندك خيمة في اليابان؟ إيه، كانت عندي خيمة هوني، طيحوها العيالات ولا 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 كان البيت راه. ايوا هكا. عايش غير مع ديال الجيران وصافي. صافي، ما كنت خازن والو، ما خازن حتى حاجة والو. ما عندك شي عائله؟ ما عندك عائله؟ عندي عائلة. لا لا لا، ما عندي والو، ما عندي حتى شيء، ما استخيرت ولا والو. والو والو نهائي، صافي ماشي هكا هنا هكا. تلاغي حياني وزاد الهم حياني، المطار الغزيرة بكايا في الحجر منقوش كلامي، تايه في دروبي غيواني. تلاغي صبيان عرايا عليهم تقل الحديد، تلاغي الفلاحة بلا صبا والصبر ما يداويني. دمني غير المسجون بالعذر وكفر الغدر قاوموا بالقساوة، في الدنيا تاقوش طايل العمر والواعي قلبو ما سمع وطاع. تبع والفانية وخدايع الحصر بلسانو طماع جاري العداوة، السرقة عادة منين جاك هذا.